عمرك مثلا بعد ما ذاكرت موضوع او درس او محاضرة لقيت دماغك لوحدها قررت انها تحتفظ بشوية المعلومات دول وتنسى شوية المعلومات دول، رغم انك مذاكر الموضوع بنفس التكنيك وفي نفس الجلسة، الا ان دماغك لوحدها هتحتفظ بشوية معلومات ونسيت شوية معلومات التانيين دول. فده بيحصل ليه؟ انا مش هتكلم ده ليه بيحصل، الا ان انا هتكلم على فكرة رئيسية بتاع الفيديو النهاردة، اللي هي اصعب حاجة في التعليم بجد. انك خلاص بعد ما ذاكرت موضوع، ازاي اقدر اشاور على الحاجات اللي انا لسه ما هضمتهاش، او ازاي اعرف الحاجات اللي انا دماغي ما احتفظش بيها وبنسمى اديها اهتمام اكبر من الحاجات اللي انا دماغي محتفظ بيها. كويس. فاصعب حاجه في التعليم انك تشاور، بس اصعب حاجه انك بس تشاور على النقطه اللي انت فيها، اللي انت عندك فيها ديفكت. مجرد ما تشاور عليها خلاص سهله، هديها اهتمام اكبر من اي اكتر من اي حاجه تانية. ده خلاصه الموضوع. فانا في الفيديو ده هشارك حاجتين يساعدوك تعرف ايه الحاجات اللي دماغك ما احتفظش بيها ومن ثم تديها اهتمام. كويس. التكنيك الاولاني واللي انا محبذ له اللي هو حاجه اسمها الريتريفال ان انت تقعد لوحدك بعيد عن المصدر، بعيد عن الريسورس اللي انت بتذاكر منه، وتحاول تستدعي المعلومات اللي انت مذاكرها. كويس. ده له فايدتين. الفايده الاولى، كل ما كان استدعاء المعلومه اصعب كل ما كان ده بيثبتها اكتر في الميموري. دماغك بيخش في وضعيه انه يحس ان انت بتبذل مجهود في استدعاء المعلومه دي، فده دليل ان هي مهمه فيقرر انه يحتفظ بيها، سيفها عنده في الديسك. كويس. دي الفايده الاولى، فهو بيثبت المعلومه عندك في الذاكره. كويس. الفايده الثانيه ان لو انت عندك صعوبه في استدعاء المعلومه او اصلا مش عارف تستدعيها في الاساس، مش حاضره في دماغك، ده دليل ان انت دي نقطه عندك فيها ديفكت، ومن ثم لها اولويه انك تراجعها وتذاكرها وتديها اهتمام اكبر من النقطه اللي انت عندك سهوله في استدعائها. كويس. فهو له فايدتين. ودي النقطه الاولى اللي انا بتكلم عنها في الفيديو ده، اللي هي ان استدعاء المعلومه بدون ما تبص عليها افضل 100 مره من انك تلف على الريسورس وتقراه. كل ما كانت قرايتك باسف، لو انت بتقرا في الريسورس ده، دماغك هيحس ان المعلومات متوفره كده في الكتاب، مش هيحتفظ بيها. هو كده في مخيلته ان هو المعلومه هنا موجوده في الكتاب، لو احتجتها افتح الكتاب وابص عليها. لكن طول ما كان المعلومه مش قدامك، دماغك بيقع في حته ان هو يحس انك بتبذل مجهود في المعلومه، فبيقرر انه يحتفظ بيها، لانه بيحس ان السيتويشن كله اللي انت حاطه فيه ان المعلومه دي مهمه، عشان كده بتحاول تستدعيها. كويس. فدي النقطه الاولى، ان استدعاء المعلومه افضل 100 مره من انك ترجع تبص عليها بطريقه باسف. كويس. النقطه الثانيه حاجه اسمها الفايمنت تكنيك. ده اللي هو التكنيك الثاني اللي هتكلم عليه، اللي هو الفايمنت تكنيك. فايمنت تكنيك قايم على ان انت بتجيب مثلا ورقه. كويس. وبتجيب موضوع، تكتب عنوان الموضوع في اول ورقه لو انت مركز عليه، او هو ده كان عنوان الموضوع اللي انت بتذاكره، اللي انت ذاكرته خلاص. وتبتدي تكتب في الورقه ايه اللي انت تعرفه عن الموضوع. طبعا ممكن تكتب، ممكن ترسم، ممكن تعمل دايجرامز، ممكن تعمل ايه اللي نفسك فيه. اهم حاجه تحاول تشرح او تبسط الموضوع كانك انت بتحاول تشرحه لواحد تاني ما يعرفش اي حاجه عن الموضوع ده، وتحاول تبسطه له وتشرحه له. كويس. ايه الفكره ورا التكنيك ده؟ الفكره انك هتيجي عند نقطه هتلاقي نفسك مش عارف تبسطها، او اصلا شرحت الموضوع بدون ما تمنشن ليها، او بدون ما تعرف ان هي تبع المعلومه دي تبع الموضوع ده هو اللي انت بتحاول تشرحه. ده دليل ان انت عندك ديفكت في النقطه دي، ودليل ان انت محتاج تديها اهتمام اكبر من الحاجات اللي انت اوريدي شرحتها، الحاجات اللي انت اوريدي سهل عليك انك تشرحها لحد تاني. كويس. فهو التكنيك ده بيساعدك انك تشاور على النقطه اللي انت ما انتش فاهمها. طبعا تكنيك اسمه فايمنت تكنيك، هسيب الاسم بتاعه في الديسكربشن، تروح تبحث عنه وتدرسه بشكل افضل، لان هو في كام نقطه كده مش هخش في التفاصيل. يبقى انا كده اتكلمت على نقطتين او 3 نقط اساسيين. اول حاجه ان اصعب حاجه في التعليم بجد انك تشاور على النقط اللي انت فيها عندك، اللي انت عندك فيها ديفكت. تاني حاجه ان استدعاء المعلومه افضل 100 مره من انك تلف عليها وتقراها كده بشكل باسف. وتالت حاجه الفايمنت تكنيك، من ضمن الحاجات اللي تساعدك انك تشاور على النقط اللي انت عندك فيها ديفكت. دي هم التلات نقط اساسيين اللي نتكلم عليهم. لكن مينكو يعرف ان انا بدات الاسبوع اللي فات تحدي تعلم الذكاء الاصطناعي في 8 شهور. كويس. كنت مفترض ان اول كورس هبتدي به هو حاجه اسمها مالتي فاريبل كالكولس.
اللي هو التفاضل والتكامل. يعني ده الرياضه المهمه للذكاء الاصطناعي، اللي هو ايه، ممكن تفكر فيه اللي هو المحرك بتاع الذكاء الاصطناعي في الخلفيه. كويس، لان هو الموضوع في الاول وفي الاخر عباره عن معادلات كلها وارقام. كويس، فالمفروض في الاساسيات قايمه على اللينير الجبرا ومالتي فاريبل كالكولاس. فانا قررت ان انا اخد كورس اسمه مالتي فاريبل كالكولاس من كان اكاديمي. كويس، خلصت قطعت شوط في الكورس. هسيب لينك في الديسكربشن لنوشن بيج انا عاملها، حاطط فيها لسته المواضيع اللي انا اتعلمتها الاسبوع ده، وان شاء الله الاسبوع الجاي هكمل بقيه الكورس، او هكمل نسبه كبيره من الكورس، ممكن ياخد اسبوعين او اسبوع مش عارف. والمواضيع اللي انا مقرر ان انا اركز عليها الاسبوع الجاي ده. كويس، مواضيع برضو تبع المالتي فاريبل كالكولس. كويس، دي لحد دلوقتي اصعب حاجه في الاسبوع اللي فات هي ان انا اصحى بدري، مش في الماتيريالز نفسها، ان انا اصحى بدري. مجرد بس ما اقدر ان انا اصحى بدري هقدر يبقى يكون عندي كام ساعه فاضيين الصبح اقدر اركز عليهم، اقدر استخدمهم في ان انا احقق انجاز اكتر. فالتحدي الحقيقي الاسبوع ده ان انا اقدر اصحى بدري، وهي تقريبا هيكون الدليل عليه ان انا لو قدرت اخلص لسته المواضيع اللي انا عايز اركز عليها الاسبوع ده. كويس، بس شكرا، السلام عليكم ورحمه الله، اشوفكم الاسبوع الجاي باذن الله.